السلام عليكم بنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم راني très excitée، فرحانة بزاف parce que لحقني هاد le colis اللي راكم تشوفوا فيه. حجمه كبير بزاف، مش عارفه ماشي يبان مليح في الفيديو mais حجمه كبير. بعثته لي امي من فرنسا. كما عارفين حنايا فينا عادة انه اي واحد يكون عنده la famille ولا في فرنسا يجيب له حيه ولا يرسل له مع اي واحد يهود من فرنسا. et ben كما عارفين مع كورونا وهاد المرض et tout ما كانش اللي يهود، ورانا في عام هاد الصوالح عند ماما وما طاقش تبعتهم لي. donc في l'anniversaire تاعي تاع ديسمبر سقساتني، قالت لي شاكي باغي cadeau؟ قلت لها حمبوك غرسلي لي مع الكوليسيمو هاد الصوالح اللي هم عندك. اذا قالت لي صحة. اذا هذا هديه تاعي تاع l'anniversaire، صوالح كانت شريتهم ماما وبعثتهم لي مع la poste. راكم عارفين تلقى شوية غالية تاني la poste، c'est pour ça كونسيديريتها comme cadeau parce que صرفت عليه quand même باش تبعته لي، surtout que في 5 كيلو تقريبا. المهم البنات، في هذا الفيديو راح نفتحها معكم ونشارك معكم كل حاجة. انا اليوم وصلني، غير وصلني راني نتورنيكم في الفيديو باش ما نفتحوش قبلكم ونشوف شافيه، parce que اصلا انا اختاريت صوالح في الكاميرا معاها اللي ترسلهم لي، ما رسلتليش كل شيء parce que sinon بزاف. بصح نسيت واش بعثت لي، نص نسيته. donc راح نكتشف معكم في هذا الفيديو ونقول لكم فرجه ممتعة. اذا هذا الطرد بعثته لي le 14 وهذا وين الحق. اليوم رانا je pense le 24 جانفي، مانيش sûre، normalement le 24 جانفي. المهم راني ندابز معاه باش نفتحو parce que ما عرفتش كامل كي نحلو، ما عرفتش. راكم تشوفوا الحجم تاعو قداه، vraiment كبيرة. مانيش عارفه كي نوصف لكم الكبر تاعه mais en tout cas كبير. Bref، donc قلت لكم انا اختاريت كاع واش ترسل لي وهذا وين الحمد لله لحقوني. المهم لحقوا، هذا وين عرفت كي نحله. هاهم ليكم الاشياء وراح نجبدهم واحدة واحده. اذا راح نبدا نجبد معاكم بالحاجه، راح نبدا بالاشياء اللي راني عاقلة عليهم parce qu'en fait كي اختاريت هاد الاشياء من كاع الاشياء اللي كان عندها درنا la cam وبدات توري لي وانا بديت نقول لها ترسل لي. Bien sûr fallait bien que نختار un certain nombre de trucs parce que لا كون رسلت لي كلشي كان colis يجيك بزاف كبير ويجي غالي بزاف باش ترسليه. Donc اختاريت شي اشياء اللي كانوا هما اللي كنت متحمسة ليهم كثريه، وكثريه هما صح تاع الشتاء. على بها راهم هنايا، راح نوريهم لكم. راني عاقلة على شي صراحه لا، راح نبداو باللي راني عاقلة عليهم ومن بعد نبدا نكتشف معكم الاشياء اللي راني كاملة نسيتهم ولا بالك مانيش عارفه بلي رسلتهم لي. اذا اول شيء اللي راه على يدي هو هاد السروال، راني عاقلة عليه très bien parce que اختاريتها مع في la cam. C'est un jean C&A. انا لازم تعرفوا بلي في les jeans je préfère la marque C&A. C'est un slim، راكم تشوفوا de couleur كيما هكا. La taille c'est، ah je pense que غلطت parce que c'est la taille 46 ou 48، 46، ام دايرين 48 FR، 46 euros، donc انا 48 euros. Je pense que هذا ما غاديش يجيني، je suis pas sûre mais راح نقيسه. اذا خليت لكم la photo لابسته ولا فيديو قصير هكا باش نوريكم كي جاي داير، معناتها جا قدي، ما جاش نبيعه ولا نشوف كي ندير. Voilà، mais sinon شباب بزاف. La marque قلت لكم c'est هي la préférée تاعي في les jeans parce que qualité تاعهم بزاف شابه وتجي très bien مع la morphologie تاعي. كان عندي un tas de jeans C&A et c'est le top، mais on verra، sinon c'est dommage. اذا نفوتو لحاجة واحدة اخرى اللي هي هذا le manteau اللي كنت بزاف متحمسة انه يلحقني. C'est un bleu nuit alors que انا في كاميرا كنت نشوفها noir، mais c'est normal، الكاميرا ما تبينش مليح. J'ai oublié باش نسقسيها la couleur تاعه كي دايرة. Genre غير شفتو عجبني parce que قيساتو قدامي، ماما رقيقه عليا بزاف mais باش نعرف à peu près، وهي قصير عليا، كان يبان لي un peu plus long على هكا، mais c'est bien que قصير parce que انا déjà عندي manteau تاع زارا اللي شريتها la dernière fois. D'ailleurs الفيديو تاع مشترياتي من عند زارا وكيابيا خليها لكم في الرابط تاعها في صندوق الوصف وفي التعليق المثبت. قلت لكم بلي كان لازمني باش نبدل شوية بيناتهم، كان لازمني واحد قصير وما نبغيش غير نضل نشري، surtout les manteaux عندنا غاليين، déjà que الاخر شريتها غالي. المهم راح نقيسه ونشوف اذا يجي قدي و la taille تاعو je sais pas، ماهيش مكتوبه، donc بالك جابتها عينها هي ميزانها. C'est bon، جا قدي. راح نخليكم فيديو باش تشوفوا الطول تاعي. اذا نفوتوا لحاجة واحدة اخرى اللي هي هذا le manteau اللي كنت بزاف متحمسة انه يلحقني. C'est un bleu nuit alors que انا في كاميرا كنت نشوفها noir، mais c'est normal، الكاميرا ما تبينش مليح. J'ai oublié باش نسقسيها la couleur تاعه كي دايرة. Genre غير شفتو عجبني parce que قيساتو قدامي، ماما رقيقه عليا بزاف mais باش نعرف à peu près، وهي قصير عليا، كان يبان لي un peu plus long على هكا، mais c'est bien que قصير parce que انا déjà عندي manteau تاع زارا اللي شريتها la dernière fois. D'ailleurs الفيديو تاع مشترياتي من عند زارا وكيابيا خليها لكم في كان يبان لي un peu plus long على هكا, mais c'est bien que قصير parce que انا déjà عندي manteau تاع Zara اللي شريتها la dernière fois. D'ailleurs, الفيديو تاع مشترياتي من عند Zara و Kiabi خليها لكم في الرابط تاعها في صندوق الوصف وفي التعليق المثبت. قلت لكم بلي كان لازمني باش نبدل شويه بيناتهم, كان لازمني واحد قصير وما نبغيش غير نضل نشري, surtout les manteaux عندنا غاليين, déjà que الاخر شريتها غالي. المهم راح نقيسه ونشوف اذا يجي قدي و la taille تاعو, je sais pas, ماهيش مكتوبه, donc بالك جابتها عينها هي ميزانها. C'est bon, جا قدي. راح نخليكم فيديو باش تشوفوا الطول تاعي. المهم le manteau جا قدي الحمد لله كما شفتوا. عجبني, la taille تاعه شابه, الطول تاعه شباب, كلشي فيه شباب, heureusement ماشي كيما السروال. وقلت لكم اكدت على صوالح الشتاء parce que راهم déjà بزاف عندها وما نطيقش نخلي حتى عام الجاي باش تبعثهم لي. C'est pour ça قلت لها بعتيهم لي الخطره en tant que cadeau d'anniversaire. دروك نفوتو un autre article اللي راه فيها في ال sachet, toujours في الحوايج. هاد les bottes كنت قريب ننساه بلي marron. كما راكم تشوفوا فيهم la fermeture تاعهم مره ولا جاي فيهم السبت هادو ينحلوا وجايين élastique هنا باش بلا ما تحلي السبته الاولانيه تدخليهم. جايين خشان كيما هكا, بزاف شابين. انا ما عنديش كيما هكا, شفتو عندي غير noir وهذا ما عنديش le style تاعو, donc c'est très bien. راح ندير لكم في فيديو ان شاء الله تاع لبسه pour grande taille. ان شاء الله راح يكون قريب على هذا الفيديو باذن الله. شباب, انا نلبس في كرعيه 39 40, mais je préfère في les bottes نلبس 40 هكا باش نكون confortable, surtout يجوا مزيرين هنايا ومن يكونوا talon يجوا مزيرين على la cheville, mais هذا ما يجيش مزير parce que فيه هذا الالاستيك هنا. عجبني شباب بزاف. عطوني رايكم نتوما في التعليقات, mais انا عجبني en tout cas بزاف. هذا فرده الزوجه, voilà. فوتو حاجه واحده اخرى دروك نفوتو. عرفت شافيت مكياج, قلت لكم maquillage. Donc هذا كنت بزاف بزاف متحمسه على هادو. هذا نسيته بلي بعثته لي, بصح هادو زوج كنت متحمسه ما تامنوش شحال. C'est des rouges à lèvres original تاع Tom Ford. انا Tom Ford نموت على الماركه تاعهم, surtout في les parfums, mais ملي قالت لي بلي شرات لي des rouges à lèvres Tom Ford قلت لها ارسليهم direct, j'ai pas pu supporter, résister, parce que علاه انا ما ماكيش بزاف, mais la marque Tom Ford تعجبني. راح نفتحها معكم. وثاني هذا تاع Estée Lauder, c'est les originaux, parce que كلشي originaux ما نقولهاش تصدموني. هذا petit format تاع Tom Ford. هذا كي جاي داير, هذا la couleur تاعه شابه. بان لي la même taille que الاخر في الكاميرا, mais en fait non, هذا صغير والاخر كبير. وكاين هذا voilà la couleur تاعه بزاف شباب. هذا la couleur انا كنت حسبتها rouge rouge, mais en fait non, c'est un rouge شويه poupée, شويه orangé ولا مش عارفه, un peu clair, mais شباب, j'adore. En tout cas نسيي ندير لكم عليهم swatch في الانستغرام ولا نحط فوتو به ولا باش تشوفوهم ال qualité تاعهم كي دايره. ودروك هذا تاع Estée Lauder. Estée Lauder déjà عندي rouge à lèvres قريب لهاد la couleur. جايه la boîte تاعه كيما هكا بصح magnétique, شغل تتبلع magnétique وثقيله. شوفوا هذا كي داير, la couleur تهبل. J'avais envie نشري couleur كيما هادي, mais alors في la marque تاع Estée Lauder c'est encore mieux, parce que vraiment la marque تاعهم شابه في les rouges à lèvres. جايه هكا cassis, je sais pas, هكا حي كيما هكا. نقعدو toujours في الماكياج. طارت عيني على حاجه كنت متحمسه لها بزاف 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 بزاف, قريب ننساها parce que تما طول. رسلت لي هاد le colis le 14 ديسمبر ورانا اليوم le 24, je pense le 24 janvier, le 24 ولا le 25 مانيش عارفه. Voilà, هي هاد la palette de MAC originale ثقيله, ما كنتش متخيلتها ثقيله كيما هكا, بزاف شابه, جايه bien مغلفه. واو هاكي دايره. C'est sûr que ندير لكم post انستغرام عليها, هادي تستاهل بزاف شابه. انا ما كاينش بزاف, mais صوالح هكا تاع les originales يحمسوني. Bon, فيها مرايه كما راكم تشوفوا وفيها 24 couleurs. هيا راكم تشوفوا فيهم. قلت لكم بالك ندير لكم حاجه بها في الانستغرام، donc ما تنساوش تبعني في الانستغرام تاعي راه هنايا. Mais sinon تهبل بزاف، شابه بزاف بزاف بزاف، شابه stylée. المهم ما تجيبوش بزاف على شعري parce que remarquيت روحي بلي شعري كان طالعين. راني خارجه من الدوش، راني مخليه شعري repose، ماني باينه نكوافيه لان مش طالع ندير حتى حيه parce que راه يريح ويتقطع وحده. بصح من غسلته بال shampoing et tout راه بزاف رطب، donc راني مخليته كيما هكا. Bref, نكملوا مع الاشياء الاخرى. كاين هاد le sachet، sachet تاعها le même nom, la marque Moa. C'est un sac. هذا ال sac كاع نسيتو، امنو والله لا كاع نسيتو، تاع مول كل يطول. جاي شباب بزاف، qualité تاعو vraiment de bonne qualité. En même temps, le prix يهضر على روحو، 27 dollars, enfin 27 euros. كيما هكا شباب بزاف. انا كنت باغيه sac كيما هكا طري صغير ماشي كبير وفي هاد la couleur بزاف شباب. La bandoulière تاعو دايره كيما هكا، قلت لكم la bandoulière تاعو جايه كيما هكا. انا هادو السيكان كيما هكا باش نصرف عليهم 30 اورو، 40 اورو، 25 euros et tout, jamais. Donc c'est grâce à maman اللي هي اللي تك تشري sac كيما هكا لا جالي وترسلهم لي. انا jamais نصرف على sac une somme pareille, à part الا كان vraiment باين كبير ولا حاجه. Voilà, بصح merci maman بزاف، شباب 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 شباب، il est mignon. نزيدو نكملو مع حاجه واحده اخرى. بقى un sachet بصح فيه شحال من حاجه. C'est bon, قلت parce que فتحتو غير كيما هكا رقبت بين الصوالح، دوك نوريهم لكم. Donc هذا le sachet تاعي راه فيه des accessoires. نبدا باول حاجه en rose ولا non، نبدا بهادي. Toujours Moa Paris x Caroline Ruffieux ولا مش عارفه شو ولا راكم تقراو هنا. C'est bon, عرفت شياله. C'est un porte-monnaie كيما هكا بزاف cute. انا عقله عجبني بزاف mais وراتولي في الكاميرا، il était trop mignon. Et كيما بان لي في الكاميرا كيما بان لي في الصح، toujours هكا 10 اورو، غير صغيور هكا ما يديش بلاص، très bien, très pratique. Blanc فيه ال doré. هاد الايامات راني vraiment obsédée par le blanc و ال doré. هاد العام complet ال blanc وال doré راه عجبني بزاف، que ce soit في décoration في كلشي. Voilà, اذا عجبني هذاك. دروك نروحو نشوفو هادي واش فيها. Ça Adopt parfum en France, My Mood, mon parfum, ça n'a rien à voir. Ah si, c'est la même marque, Mood, Adopt. Mais ça, c'est pas un parfum. ايه هادو تاع الشعر، شغل من ديرو une coiffure في عرسي une fête ولا ديرو هادو في شعركم كيما هكا، فيهم زوج مساسيك مره ولا. هادو بزاف شابين بزاف شابين. Je sais pas وين تنديرهم, mais j'ai essayé de faire une coiffure بيهم, surtout من شعري مادام شعري راه قصير, je vais essayer de faire un truc avec. ها ولا كاين هاد الموديل، عجبني بزاف هاد الموديل، وكاين هذا ثاني شباب. انا je pense عجبني اكثر parce que فيه ال doré. قلت لكم راني obsédée par le blanc وال doré، وهذا فيه le blanc وال doré. Voilà, شابين، كانوا promotion هادو، moins 70% apparemment، راني مكتوبه هنا. نروح نشوفوا حاجه واحده اخرى، ما باقيش بزاف، انا في الكمال. هاوي شكاره. هادو ça m'intrigue, c'est quoi? Voilà, هادي تاع سنسلات، enfin سناسل كيف السنتوره اللي ديرهم ما تكونوش لابسين normalement. هادو ما تكونوش لابسين ولا مش عارفه يلبسوهم فوق اللبسه ولا لا، mais je pense pas. شغل تلبسوهم عند الكرش، mais هادي اللي vraiment وحده يكونش عندها كرش، وانايا avec ma taille نشوف بالك نبيعهم ولا نشوف نديرهم concours ولا حاجه كيما هكا. بزاف شابين، 6 اورو الوحده. هادي 6 اورو وهادي محلوله، enfin détachée sûrement في ال transport. الاخرى فيها هادوك les boules وهادي جايه simple، جايه simple كيما هكا، دير. 7 euros. غالية على روحها malgré simple عليها. شوف كاين déjà هاد le bracelet راني نشوف فيه شباب، عجبني هذا. انا عاقلة وقيله شفته ومانش عاقله، مانش عاقله، مانش عاقله. voilà، كاين هذا، اوه شباب، فيه ال rose هنايا. اوه، le prix تاعو غالي، 13 euros. En fait, pour un هو 13 euros, c'est pas cher, mais pour un bracelet, pour moi c'est cher. Jamais نصرف على bracelet بهاد السومه 13 euros. كون ماشي ماما تصرف عليهم. Bon, à part الا كان فضه، je sais pas هذا بداش مخدوم. En tout cas, كون ماشي ماما تصرف على هادو، jamais نصرف عليهم. C'est pour ça, merci ماما، merci بزاف. شباب بزاف. راح نسيي نديتاشيه باش نوريه لكم ملبوس. المهم ها هو le bracelet، بزاف شباب، simple, mignon, la couleur تاعه شابه مزيان. هنا عندي يدي fine malgré que سمينه، mais عندي يدي هنايا quand même assez fine bien باش يجو قدي هادو les bracelets. كاين un autre bracelet كيما هو في style سطو، هاوليك جاي داير. راح نقيسو في يدي نوريه لكم. هذا il est un peu plus large que الاخر، voilà, mais super beau، يتزير quand même، شباب. J'adore انا هاد simples كيما هكا، يجوني شابين، surtout هادو اللي جايين كيما هكا. نزيدو نكملو مع le reste. او تعقدوا دقيقه. المهم صبت هاد la bague، شابه بزاف، assez grande، سما يليق لها une tenue، ماشي غير كيما راني هنايا مش عارفه و n'importe quoi. شابه بزاف و simple. كاين تاني 3 كلهم colliers، 3 colliers. هذه la première فيها cœur simple، شابه. هذه la deuxième، شابه، مقلب مقلب. هي la deuxième شابه تاني، و هي la troisième نقلب، فيها deux côtés، côté كيما هاك. قلت لكم فيها deux côtés، côté كيما هكا وال deuxième côté فيها عين كيما هكا تاني، la même longueur، شابه. حتى هادو غاليين، 7 اورو، 10 اورو. انا وصلنا وخوينا le colis complet. شوفوا قداش ال colis من حليته شوي، شوفوا قداش colis من حليته الداخل. قلت لكم كبير بزاف. المهم حبوبات، نتمنى ان الفيديو ينال اعجابكم. هذا فيديو فقط ترفيهي، وبغيت اني نشارك معكم فرحتي و mon excitation على ال colis اللي بعثته لي ماما، parce que اصلا قلت لكم في الفيديو تاع الهدايا بلي راح نوريكم الهدية تاع امي من توصل، لكن الفيديو تاع الهدايا سوبريميته parce que malgré طلبتوه مني ما كانش بزاف des intéressés، ربي جاب 300 vues، donc درتو privé. وهذه هي حبوبات، دمتم في رعاية الله وحفظه، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله. ما تنساوش j'aime و commentaire، ولا مش اشتركوا.